السلام عليكم. اليوم جبنا واحد السيمانة ديال تماره ديال الزيتون. ملي بدينا كنجنيوه مع الخدامه، الغدا ديال الخدامه، كي كنت كندوز النهار معاهم، هما كيخدموا، انا كنوجد لهم ما ياكلوا هكا، الفطور، الغدا. المهم ملي زولنا الزيتون حتى ديناه للرحى وطحناه وجبنا الزويته للدار. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش معكم الاشتراك وال partage. الله يجازيكم بخير، الله يجعلها مغفرة الذنوب. هما كيزولوا لي الزيتون ويجيبوه لي، يطلعوا عليه في واحد الجهة الفوق، وانا كنحيد منه الوراق. هاد الورق خصو كله نحيدو باش يبقاو غير الحبات ديال الزيتون، باش كتجي الزيت زوينة وحلوه، ما كتجيش مسخه وداك الشيء، راكم عارفين. ما هو راه في الرحى راهم كيغسلوه. شوف انا هاد الورق كله خصني نحيدو، خصني كنحيد غير بالحبه هكا، كنتعاونوا صافي. غادي نحيد غير الزيتون، نبقى نجمع الزيتون هكا بوحديتو ونحيد الوراق. ومازال ان شاء الله في التالي واحد الزيتونات اللي مزيانين، هادو كنحيد منهم واحد شوية نشرطو هكا كيتحمض، ولا راكم عارفين التشراطه، حنا كنشرطوه نديروا له الحامض، كيجي زوين مع اللحم وداك الشيء. كنخبعوه للعيد الكبير ولا شي مناسبة. غادي نشوفوا داك الزيتون الاخر، هذا تبارك الله كيبان لي الحب ديالو شوية كبير، غادي نعزل منه. ايوا كنرقدو شوية وشوية، غادي نطحنوه ضروري، ماشي غير الزيت. واخا كنديرو الزيت خصنا شوية ديال الزيتون حامض، شوية ديال الزيتون كحل مع اتاي ولا القهوة، كيجي زوين. دابا هذا غير كنقية، كنحيد منه الوراق حيت هذا غادي نطحنوه. ايوا العام الحمد لله، هذا العام كاين الخير والبركة ديال هذا الزيتون. ان شاء الله غادي نكملوا معكم الزيتون بالتماره ديالو بالخدامه، ماشي غير التماره غير في الزيتون، حتى الخدامة خصهم عاوتاني الغدا، خصهم الفطور، خصهم ال goûter. مع ديك جوية 11 ولا 12 كنولي نعطيهم كيشربوا اتاي ولا كان شي كرواسون ولا شي حاجة. من بعد غدا شوية كيعطلوه، كيقول لك الا تغدينا غادي نتقالو، كيبغيوش يتغداو مع الوقيته د الغدا. راه اللي كنقيه كنديرو في الجهة اللي ملهيه، وهذا كنحيد له انا الورق من هنا. جيت الصباح بكري درت لهم الفطور، ها هو الفطور، درت لهم واحد شوية ديال البيض بالزيت الزيتون والبزار والملح، راكم عارفين هاد البيض عوينات. غادي ندير لهم عليهم شوية الفرماج، شي حبيبات هكا باش كيدوزو مساكن حتى هما. دابا عندي جوج ديال ثلاثة الخدامة في واحد الجهة وثلاثة في واحد الجهة، قلت 6 عندي. كنعطي كل فوج كنعطيه يفطر بوحديتو باش ما كيجيوش متاحمين، راكم عارفين. ندير لهم زويته ديال الزيتون. ايوا اللي بغى قهوة كحلة ها هي، اللي بغاها بالحليب ها هي، اللي بغى اتاي عاوتاني كنديروا له اتاي. ايوا كل واحد على حساب، كل واحد وباش مولف كيفطر. انا كنفطر بقهوه كحلة، واحد اخر كيبغي اتاي، واحد كيبغي اتاي، وشي واحد عاوتاني كيبغيها كحلة بوحديتها ما كيبغيش يخلطها بالحليب، واحد عاوتاني كيبغيها بالحليب. ايوا عاوتاني مع واحد الزردة المسمن حتى هي درتها لهم. هادي المسمن غادي نخلي لهم مثلا ديك الجوايه 11 ولا 11 ونص بحال هكا، كيبغيو حيت كيفطروا بكري. دابا هاد الفطور اللي درت لكم انا راه تقريبا شي 7، عاد يلاه هما مساكن كيبداو يخدموا مع 11 ولا 10 ونص. كندير لهم عاوتاني براد اتاي مع شوية المسمنات، درت لهم شوية المسمن. ايوا نتمنى من الله يقبل علينا، ونطلبوا ربي غير يقبل علينا ويسمحوا لنا مساكن مع التماره. زعما هاد الخدامة والله الا مساكن الا راهم كياكلوا الدق اكثر، ديال هاد صحاب البادية هادو اللي كيخدموا في هاد الشيء ديال الزيتون، هاد الشيء ديال الفلاحة، كيضربوا مساكن تماره، تهلاو فيهم. دابا هاد النهار الاول ديال طلقات الزيتون درت لهم كسكسو، حيت ما بداوه بالكسكسو درت لهم على حسب هاد النهار الاول، حيت الاثنين 3 لا 4 قول الخميس عاد يسالوا، عندي غير 4 ايام الخدمة ولا 5 ايام، حيت تبارك الله درت الخدامة خير ربي باش نسالي. صافي درت لهم شوية ديال كسكسو هكا بخضيره، الصراحة عجبهم الحال. وشوف لي طعم شي مسكين ولا الاكل، الصراحة لا صدق بنادم واحد الماكلة زوينة ونقيقيه وبالفرحه ديالو، بنادم فرحان كيطيب هو فرحان، وهذا راه تبارك الله والله الا كيدي واحد الاجر كبير مع سيدي ربي العالمين. هما كتعاونهم حتى حنا كنستافدوا. كما هما ما لقتش هاد الزيتون كان راه باقي في الشجرة ديالو. ايوا نتمنى من الله الصحة والسلامات والله يقبل على الجميع. انا راني غير كنقبط ونحط، ما عنديش كي ندير، راه ما كان لا تستاف لا والو، نعطيهم يعمروا كرشهم وصافي. داك البروتوكول الخاوي نخليوه ملي كيكونوا في الدار مع الوليدات وداك الشيء. دابا تبارك الله جوج غطوره كبارين، خصني الخضرة خير ربي، راني غير كنغرف وصافي، الغرف عشوائي. المهم خصهم يعمروا كرشهم وصافي مع البرد. ايوا كسكسو سخون طيب ما شهيتكم به، جات تبارك الله مع خضيره، الخضرة جديدة جبناها من السوق، القريعه وداك الشيء تبارك الله. جا واحد الطعيمه ما نقولكمش منه، تبارك الله جا غزال غزال مع الجوع مع البادية مع الخدمة. وهنايا باش كتحسي بالطعم ديال الماكلة هي مع تماره. احنا دابا كنقيلو في الدار جالسين، واخا كتحطي كتاكلي معلقه وتنوضي كتحسي حتى بالبنه ديالها. سبحان الله هنايا حاجة خاصة بوحديتها مع الطبيعة. ايوا ان شاء الله غادي ندير لهم شوية ديال التفايه، حتى هي درت لهم شوية ديال التفايه صافي. دابا غادي نغرفوا لهادو، نعطي لهادو اللي هنايا الفوق، وهادوك اللي تحت شوية بعادين حتى يسالو. هما كيعيطوا عليا كيقول لك وجدي لنا الغدا، كيتغداو بالفوج دابا صافي. غادي نعطي دابا لهادو اللي هنايا قرابين باش كنعطيه لهم سخون. دابا لا غرفت الاخرين وخليتو ما غاديش يتغداو، غادي يحطوه ويبقاو حتى يساليو. ديروا لداك الخدامة. ايوا قالوا لك لا غير خليه لنا تما حتى نبغيو نعيطوا عليك ووجدوه لنا يكون سخون صافي. كيتغداو كيديروا واحد البريد داتاي صافي كيجمعوا ليه الزيتون في الخناشي وكيمشيو بحالاتهم. عاوتاني لا غد ليه كيوليو يجيو الصباح شوية بكري صافي. كندير لهم الفطور ديما كيما دوزت قبيلات، هذاك هو الفطور ديال ديما. ايوا نتمنى من الله يعجبكم حتى نتوما هذا الفيديو، واللي عنده شي خدامه يتهلا فيهم، ماشي الاكل زعما حتى يكون زوين ولا لا. دابا هاد النهار الاول درت لهم كسكسو صافي، داه لهم حطوا لهم دابا تما. انا كنحطيت ثلاثة الخدامة والرابعة عاد غادي يجي صافي. النوبة الجاوجه درت لهم اللوبيا وشوية ديال الحوت، العنب ضروري العنب. انا عندي السوق قريب هنا كنجيب لهم العنب، نجيب لهم قطة اللحم بغات تاكل لي الحوت. خصك تحضي راسك من القطوط وتحضي راسك من صافي. هادو الفوج الاول غادي يتغداو عاوتاني ان شاء الله. درنا لهم اللوبيا والحوت وشوية المزيودات حارين والعنب وخبيز. يلا ديلهم صافي. هما المساكن كيتغداو. هما الخدامة ديال الزيتون. الله يسمح لنا منهم مساكن. اليوم تسلتت لهم شوية العدس، عدس بلا مقلية، شوية العنب وتماره مع خصك طيبي في الارض وخصك عديسه تبارك الله غزال، واحد العديسه بلديه مع دابا الحال بارد هذا ما يوكلهم. صافي شوية العنب، شوية الخبيز، فلفله حارة، فلفله حلوة، كيحماقوا على الحر. عرفتي الحر كيشيط كياكلوه. ايوا نتمنى من الله يا جدي هادو وعاد دير الاخرين هذوك اللي تحت مازال ما سالاوش. صافي انا غادي نمشي بكري نختار واحد شوية ديال الزيتون. انا تغديت بكري، انا كيعجبني كنصلي الظهر كنتغدى صافي. هذا شوية الزيتون غادي نديروه نحمضوه، والاخر غادي نديروه نخليوه يطحنوه صافي. هاد النهار التالي درت لهم تفورت عليهم، جبت لهم شوية الكفتة مع البيض عوينات، ودرت لهم هكا شوية الكفتة، شوية الفريت، شوية ديال خلطنا وصافي. صافي طيبت هادو المقله ديالهم، والاخرين عاوتاني الاخرين تنكمل لهم. اليوم مع القطيطات ديالنا تا هما راه شقالهم. مع دابا ملي كيشوفوني هنايا القطوط كيعجبهم الحال، حيت كنعطيهم الماكلة. جديدة، كيعجبهم داكشي اللي كتاكلي منه، كياكلوا منهم حتى هما، كيعجبهم الحال. ايوا هاد الدنيا كيقول لك كل وكل، يعني ضروري خصك تاكل وتوكل. صافي دوزنا جمعنا الزيتون ديالنا، خليته واحد 3 ايام رقد شوية ان شاء الله. صافي دابا راهم كيخرجوه لبرا باش نطحنوهم حتى شوية الطريق معذبة. ايوا ان شاء الله نتلاقاو في الرحلة نوريكم الخيرات ربي، مازال عاد كيخرجوا. يلا نتلاقاو في الرحلة ان شاء الله. صافي هذه هي الرحلة، جينا للرحلة بعيدة شوية، تقريبا واحد نص ساعة ولا نص ساعة وزيادة ديال الطريق باش دينا الطحنه. صافي راه داك اللي بداك الصدق خوطه هذاك هو الزيتون ديالنا. دابا غادي يديوه ويديروه في واحد الجفنه كبيرة، عندهم واحد الجفنات كبارين، غادي يفرغوه تما ومن بعد غادي تبارك الله الخير والبركة الناس بحال هكا. هما هادو ماشي صنادق صغار، كبار، كيهزو حتى 6 7 الخناشين. من بعد غادي يديه يديروه في واحد اخرى كبيرة هكا بالسيمه، هادي ما عرفتش سميتها، كيديروه هنايا وعاد كيدوزوه يطحنوه. صافي ماشي دوزوه direct هكا، وواحد السمطه غسلوه داروا له المطايب وغسلوه وداروا واحد ال ventilateur هكا، بقات كتدخل بحال شي ورقة انا نقيتها مزيان. صافي جبناه هنا كيطحنو، شوف تبارك الله كلشي نقي، تبعتو حبه بحبه من حتى الزيتون ديالي مع الباب وانا تابعه حتى وصل لهنا كيطحنو هنا في هاد البلاصة. من بعد كيدوز فهاد التيويات كبار، هاد التيويات راهم غاديين كيدوزو هنايا، كيدوزو في هاد البلاصة هادي هنا كيديرو مناطق. ومن بعد عاد كيوليو يدوزو في واحد الاخر، كيخرج في هاد النوريسه كبيرة هادي، راه كتهز شي 2000 لتر ولا اكثر. صافي وها هي الزويته ديالنا من بعد داك التعب وتماره، هي هادي الزويته ان شاء الله خرجت تبارك الله غزاله، مازال سخونة ولكن نقاوه. انا عندي الزيتون ما كندير له لا دواء لا produit لا حتى حاجة، كنديرو حاشاكم الغبار ديال البقار وداك الشيء، ومن بعد كان صافي كنقشو عليه ونعطيوه شوية د الماء، ما كيحتاجش الزيتون الماء بزاف. وتبارك الله شوف الزويته كي كتخرج دايرة تبارك الله خاطره وغزاله وسخونه، مازال سخونة. ايوا نتمنوا غير الصحة والسلامات، والعام المقبل ان شاء الله الا بقات الصحة والهنا. صافي بعد ما غادي نعمروا البوطات غادي نهزو عاوتاني واحد الطاكسي اخرى ونديوها للدار. ايوا ان شاء الله ونديروها في البوطات ونصدقوا شوية ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونوريكم التقديم النهائي الزويته كي جات دايرة، واش حلوة واش حارة. ايوا نتمنوا الصحة للجميع. ها هو كلشي كيدوز، ضربنا سيمانه تاع الزيت باش خرجنا هاد شوية ديال الزيت، عرفتي واحد التماره. من بعد ما طحناها جبناها للدار، دابا كنعمرها في القريعه، تخرج شوية ديال الزكا منها، عطيت اللي المهم كل واحد اللي كتب له حقه وداه. صافي دابا غادي نعمر واحد القريعه عندي هذه كنخليها في الكوزينة، انا درت فيها شوية، دابا كنزيد نعمرها. هذه كتبقى في الكوزينة كنغمسوا فيها، راكم عارفين الشليضه الفول، دابا جاي وقت داك الفول اللي كيكون مفور كيبغي هاد الاخر. ندير واحد شوية هنا في واحد الزليفه. هذا كيطيح لي حطوطها غير في حيتها كتعطي طيح. صافي هادي غير واحد شوية هنايا فاش نغمسو. بسم الله تهرقت لي شوية. والله الا دوزنا واحد التماره كحلة كحلة، والرحى فيها الزحام، كان عندي الرحى ما تجبريش بلاصتك، ولكن واحد الرحى نقية راكم شفتوا كي ديتها وكي تبعت الزيتون ديالي من الاول، غسلوه دوزوه في واحد النشافه، حيدوه منه الوراق، من بعد دوزتو لهذيك البلاصة فين كيطحنوا حتى خرجت لنا الزويزه. تبارك الله، شو تبارك الله الزيت خضراء زوينة وثقيله، حيت انا خليت الزيتون تاع كحل ما بغيتش نخليه خضر، حيت داك العام تحشات لي خرجت الزيت خضراء، ولكن جات مرة بزاف. هذه لا تبارك الله هذه جات حلوة، يعني ديري بها شليضه، ديري بها بزاف د الحويجات. ونتمناو غير الصحة والسلامات، كلشي كيمشي وكلشي كيجي. دابا يمشي زيتون ويجي زيتون خور والزيت، نطلب ربي الله يرحمنا بالشتاء باش كلشي يرخص. شوية غالية الزيت ولكن ما عندنا ما نديرو، عرفتي الخدامة والماكله ديالهم وداكشي. حتى انا طاحت عليا بحال اللي كان شريتها بليترو، بعدا بلا تماره. ايوا نتمنى لكم الصحة والسلامات، والله يوفق الجميع والله يسهل عليكم.